le contenu, donc la correction de l'exercice 1 de l'examen blanc, l'essence fondamentale en gestion. Donc, donner la matrice A et le quotient de S et calculer en fonction de alpha le rang de A, la matrice associée au système, et le rang de A tilde qui représente la matrice augmentée du système. Déjà, on a عملنا l'écriture نتاع السيستم وطلعنا منها ال A وطلعنا منها ال A tilde اللي هي la matrice augmentée اللي هي بيدها ال A ونزيدوها السيكون مومبر. دونك لنا نجم إذا كان A c'est une matrice carrée هيك ولا نجم نحط البروبريتي suivante en termes de rang. نجم نحط الرang de A ça. Il faut dire le rang نتاع A هو صعب شكون inférieur ou égal à 3. اللي هي condition اللي هو inférieur ou égal au nombre de lignes au nombre de colonnes. وهذه كل نعرفوها هيك ولا؟ inférieur ou égal à inférieur شو قلنا inférieur ou égal لل 3. وقتاش الرang de A égal à 3؟ سهلة دونك الحكاية. كيف ديتيرمينون نجم نحط نقول قلنا inférieur ou égal à 3 لنا ولا؟ نجم نقول الرang de A est égal à 3 est égal à 3 وقتاش؟ si seulement si voilà إذا كان الديترمينون de quoi un déterminant de A كيفاش باش يكون سي سلمون سي اللي كان ديترمينون دو A باش يكون ديفيرون دو زيرو باش يكون دونك شنو قلنا باش يكون ديفيرون دو زيرو وقتها جو بو كيكا يعني معناها لازم يكالكل ديترمينون دو A ها وي كالكل ديترمينون دو A ونشوف وعلى الباز هذيك جو بو جوجي ديترمينون دو A ما باش ناخذ هذوما ونحطهم سو فورم لانديترمينون صحيح ولا؟ وي هاي باش نعمل دونك لنا فوالا دونك لنا باش نجي لنا و جو دوا افوار ان ديترمينون اون باراليل باش ناخذوا هذا يسوي ديترمينون ولنا كالعاده باش نحط هيك لي ليني باش نجم نخدمها كيما نسينا نخدموا ليني 1 ليني 2 وليني 3 ايكال هاي ومن بعد دونك باش نعاود اني لنا هذوما باش نختار بوزيسيون دو بيفو مو كالعاده لسه نخدموا ما عنديش لنا زيروات ما عنديش بلاصه فيها زيروات اما هكا باش نحاول اسمعوني باش نختار بلاصه سهله اون فيت تاع بيفو وتكون السيني نتاعها بوزيتيف باش نختار هذايا بوزيتيف هذايا بيفو وانا السيني نتاعها بوزيتيف وباش نستعمل ليني 3 باش نانيولي هذوما هذه وهذه سي بون وي وعندك الحق تختار بيفو وانت تحب انت راهو دونك اني شو عملت اخترت بلاصه سهله انا فيها 1 والسيني نتاعها بوزيتيف باش ما ننساش دونك ça me donne quoi لنا ترى l'opération que je vais faire لنا باش نعمل ليني 3 موان ليني 2 باش نعمل ليني 2 موان ليني 3 باهي ليني 2 باش نعمل ليني 2 موان ليني 3 هيك ولا باش نعمل ليني 1 بلس 2 بلس عاد بلس 2 ليني 3 ليني 3 وخلي ليني دونك هذو باش نطرحهم من بعضها هذه تعطي 0 وهذه باش تعطي 1 وهيك وهذه قداش تعطي موان 1 موان 3 تعطي ها 2 موان 1 بلس 3 2 ردوا بالكم الفوت دي سين هما اللي يغلطوا راه دونك ليني 1 بلس 2 ليني 3 باش تعطي 0 ولا وي هاي موان 3 بلس 2 قداش موان 3 بلس 2 موان 1 باهي ولنا 4 موان 6 on fois 2 موان 2 موان 2 est égal à quoi في الاخر شو باش يقعد لي ها شو باش يقعد لي في الاخر باش يقعد لي هيك موان 1 موان 2 1 2 هاي قداش اللي قاعدوا وعندي ان سيني بلس 1 لان هيك ولا اي بلس 1 فوا لو ريستون ها استنى فما حاجه هاني هيك صحيحه
4 ايه تنحو. moins 1 moins 2 1 2 زيرو باش تطلع إيجالا إيجالا زيرو. زيرو. دونك شنو نقولوا الكونكلوزيون تاعنا شنو هي؟ مش نحكيو على انفرسيب نحكيو على الرون احنا لنا نقول رون دو ان ها ماهيش تروا نختاروا منها conclusion ها rond de A strictement inférieur 3 ها strictement inférieur à 3 باش نشوف الرون يقال 2 ولا لا نجرب بلوك دو 2 ما تفكروه ولا هاي باهي دونك شنو نعمل ناخذ بلوك دو 2 اعطيني اي بلوك دو 2 في وسط الأ موان 2 موان 3 4 2 موان 1 انا نبدا بالبلوك الاولاني علاش ما نمشيش بالترتيب موان 2 موان 3 1 2 ايكال ايكال كومبيان هذا ايكال موان 4 بلس 3 موان 1 موان 1 موان 1 ديفيرون دو 0 رون دو ان égale à 2 ديفيرون فوالا ديفيرون دو زي سير Ouais. لقيتو ديفيرون دو زيرو تيقال موان زان اللي هو شنو قلنا؟ تيقال موان زان اللي هي ديفيرون دو زيرو موان زان سير وي قلنا ديفيرون دو زيرو دونك الكونكلوزيون تاعي شنو هي؟ رون دو ان égale à 2 رون دو ا انفيريور ستريكتومون انفيريور رون دو لا سي بون قلناها عاد هذيك ستريكتومون انفيريور 3 راح نجربوا في الدو تو رون دو ا ايغال 2 ايغال 2 علاش ايغال 2 الرون هو تشوف قداش استعملت من فاكتور باش لقيت ديتيرمينون ديفيرون زيرو قاش تعمل من فاكتور لان واحده اثنين كي استعملت الفوق ثلاثه كي استعملت الفوق ثلاثه ما عطاتش نتيجه لقيته ايغال زيرو هكا واحده اثنين و ثلاثة واضح ولا ما لقيتش ما لقيت ديترمينون قال زيرو معناها هو الرون هو قداش من ريالمون قداش نجم نستعمل من فاكتور باش نلقى ديترمينون ديفيرون دو زيرو جربت ثلاثة ما مشاش جربت اثنين سافا اول ديترمينون يعطي يكون ديفيرون زيرو هذاك نحسب الفاكتور نتاعو دونك سي بون لنا الرون دو ا بعد لي هو اللي دوموند كوا ان فيت من بعد في الروند بتاع الأ تيلت صحيح ولا؟ قال يعطيني الروندو أ من الأول أخي واش قال؟ بعد الروند اون فونكسيون دو ألفا تو الأ ما فيهاش ألفا باش نديسكوتي فوالا دونك لنا ريالمون لازمني نلوج على الرون دو كوا؟ الروندو أ تيلت فوالا Là, je pose la question. صحيح ولا؟ روندو A تيلت. هات نعاود نكتب ال A تيلت. روندو A تيلت. هات نعاود ناخذ ال A تيلت ونثبت فيها en fait. اسمعوني ال A تيلت جوست باش نفسر لكم حكاية معناها صغيرة. هذه. باش نفسرها بالفلاق. اسمعني هذايا اسمعني انا جو في انوتي هذايا باش نسميه يو ان شنو هو؟ نسميه فيكتور يو ان وهذا باش نسميه يو 2 كل كولون باش نسميها عند تعطيه اسم هذه يو 3 وهذه باش نسميها يو 4 باهي اي كومبينيزون تاع ماتريس دوردر 3 تعطيني ديترمينون ديفيرون دو زيرو وقت الروند دو ا تيلد يقال
اوتوماتيكمون الصورات ايجال 3 معناها كي ناخذ يو 1 واليو 2 واليو 3 ما باش تعطينا هذه ولا؟ واحنا ديجا نعرف الديترمينون دو هذا ديترمينون دو ونعرف ديترمينون دو يقرا 0 معناها الاي 1 والاي 2 والاي 3 ما نجربهمش مع بعض صحيح ولا؟ جا باش يعطونا 0 هنا ديما عندي حاجه فيها الاي 4 شو باش نجرب معناها لنا يو 1 فهمتوا ليدي ولا؟ والاي 2 والاي 4 هاي ونجرب اليو 1 واليو 3 واليو 3 واليو 4 وشنو هي الكومبينيزون الاخرى اللي قعدت فيها اليو 4 يو 2 يو 3 كيما في الكالكول دو بروبا يو 2 يو 3 قراوش بروبابيليتي انتم يو 3 و يو 4 هكا معناها توا لنا ولو عندي 4 كومبينيزون لازم نجربها ونعمل لهم ديسكسيون فونكسيون دو الفا نبدا بالكومبينيزون الاولى باهي شنو باش نعمل تفهمنا توا في كيفاش سميت يو 1 يو 2 يو 4 يو 3 يو 4 الثلاثه الاولانيين ما نجربهمش انا مش نجربها يو 1 يو 2 يو 4 باهي باش نخدمها توا اني بالرون بالطريقه هذه والا نجم نخدمها بعثها لي بالميثود دو بيفوت غوس وتنشوفوا شنو تعطينا بالضبط فوالا دونك هي باش نرجع باش نخدم الرون باش نحط لنا بريمير ميثود monsieur معناه il suffit ان ديترمينون صحيح تلقى اي ديترمينون معناتها نجربوه بفرق تلقى اي ديترمينون ديفيرون دي زيرو تحسب الفاكتوريات وهذاك هو الرون اوكي بريمير ميثود باهي تفهمنا توا في البرانسيب ولا ما تفهمناش؟ باهي دونك نجم نفسخ هذايا كتبتو باهي شنو باش نعمل دونك لنا اول حاجه باش نجرب بلوك فيه الاول والثاني والرابع اسمعني باش نعمل هيك en fait باش نقول اني جو في سي لو ديترمينون تاع اليو 1 يو 2 وال يو 4 يو 1 هي بيد هذه يو 2 اليو 4 شنو تولي 1 الفا و الفا صحيتك والغادي تولي الفا باهي دونك لنا خلينا نثبتوا الساعه لنا دونك شنو باش تعطيني اذا كان نعمل نفس الاوبيراسيون دو كالكول لنا اللي عملتهم انا بكري فوالا شوفوا شنو باش تعطينا بالضبط ايجال لنا باش نعمل خلي كالعاده البيفو لنا كيما خدمت بكري بالضبط نخلي ليني 3 اللي هي 1 الفا صحيح ولا؟ هاك خليت ليني 3 لنا ونعمل ليني 2 موان ليني 3 0 و 1 واش تعطينا 1 موان الفا ونعمل ليني 1 بلس 2 ليني 3 هذا 0 هذا موان 1 وهذه باش تعطيني 1 بلس 2 الفا خليته en fonction de alpha من بعد ايجال فوالا دونك لنا donc là qu'est-ce que ça va me donner exactement moins 1 plus 2 alpha نحط كل تري لنا ما هيك باش نعمل هيك يعني ولا نعمل هيك والبلاصه بوزيتيف اي شنو قعد لي اون فيت لنا moins الفا شو قعد لي موان الفا باهي شو قعد لي هيك معناها كيكا موان 1
moins 2 alpha. 1 Moins 2 alpha. 1 moins 2 alpha. Voilà. Oui. Voilà. والثانية 1 moins alpha. Alpha. 1 moins alpha. Monsieur, Oui. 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 1 plus 2 alpha, مش 1 moins 2 alpha. استنى وين؟ اني 1 بلس اي صحيح 1 بلس انا قلتها بلس وكتبتها موان 1 بلس 2 سالفا 1 بلس 2 الفا باهي اي نبدا نكلكل اي باش نعمل اسمع مو باش نعمل هيك ولا هذه في هذه الا شنو الا اي فوالا الا السونس انفيرس اي باهي هكا باش تعطيني موان 1 بلس الفا الاولى وي Moins 1 plus alpha. 1 بلس الفا بعد موان 1 Moins 2 moins 2 alpha moins 2 alpha 2 alpha. égal à quoi هي تنجمع تعطينا moins 2 moins 2 ou moins moins 1 moins 2 moins alpha Moins alpha, oui. oui moins 2 moins alpha B معناها شو لقيت يعني اون فيت في الاخر البلوك الاول نتاع ديترمينون هات نعاود نكتب شنو لقيت خليه هيك ساعه هذاك البلوك هذاك الوقتاش هذا يقرا زيرو كي تبدأ ألفا دونك Moins. كي تبدأ ألفا موان 2 Alpha égale 2. معناها وقت اللي تبدا هذه يقرا زيرو كيكا يقرا لا بشوفها في الكا انفيرس معناها وقتاش يقرا زيرو هاي هذا واش معناه وقت اللي الفا يقرا قداش يقرا موان 2 راحتك الفا ايجال موان 2 اسمعني نجم نقول الرام معناها من الاخر تو نجم نقول الروم تاع الاتيل دي قالها وقتاش قالها 3 العكس هذيك معناها لازم هذا يكون ديفيرون دو زيرو يقال 3 اسمعني نجم نعمل ريزونمون هذا باش تولي هذا ديفيرون دو زيرو وقتاش ديترمينون اللي ديفيرون دو زيرو اعطوني ريزونمون انفيرس خاطرني حاجه اللي وقت اللي هذا ديفيرون دو زيرو وقت اللي الالفا ديفيرون دو موان 2 باهي معناها Différent de moins. اي ديفيرون دو موان 2 ينجم نقول الرون دو التيل دو وقتاش يقالها سي ألفا ديفيرون دو موان 2 الرون دو التيل يقالها 3 وقتاش سي ألفا ديفيرون دو موان 2 واحد سي بور وانا باش نحطو لنا بور هات لنا est égal à 3 pour alpha شباها Différent à moins 2. pour alpha différent de moins 2 هذه تفهمنا فهم تو واش تاخذ pour alpha égale à moins 2 خاطر ما عادش يهمني في بقيه الكومبينيزون تاع لي ديترمينون لقيت اول ديترمينون ديفيرون زيرو سي بون رون ايغال 3 ما عادش نعمل كومبينيزون مثلا U2 U3 U4 سي بون دونك لنا بور باش ناخذ الكا بارتيكولير بور وقت اللي الفا ايغال موان 2 مش معناتها نعوضوا الألفا بالموان 2. pour alpha égale à moins 2 شنو باش يصير شنو باش تولي عندي ا تيلد هذه 0 حيت كنت ايغال ا كوا 0 فوالا
فوالا وهذه موان 2 صحيح ولا؟ باهي وي. وريالمون في الكا هذه الفا ايغال موان 2 شنو باش يكون عندي؟ الرون تاع الالتيل باش يكون ستريكتومون انفيريور ا 3 هي ايش نعمل؟ ناخذ اول بلوك كالعاده في الكا هذه ايش نعمل؟ اول بلوك في الماتريس نتاع الالتيل دنا موان 2 موان 3 1 2 كيما بكري خدمناه قداش هكا موان زان هكا ديفيرونس زيرو دونك الكونكلوزيون تاعي في الكا هذه الروندو اتيل ديغال الروند روندو اتيل ديغال روندو ا ديغال صحيت كي ديغال روندو ا ديغال 2 فهمنا تو في الديسكسيون تاع الرون وهيك جاريف جو بو معناها ديسكوتي لو رون فما طريقه اخرى يعني باش نخدم بار اكزومبل مثلا باش نقول دوزيام بار بيفو دو غوس فوالا بار بيفو دو غوس تنجح العمليه ها بيفو دو غوس شنو باش نعمل؟ يعني باش ناخذ ا تيلد هذه اسمع نقول لنا باش نجي نعمل انسيرسيون قاعدين نتبعوا معاه هذا ليني 1 وهذه ليني 2 وهذه ليني 3 باش نبدا نلوج على الستركتور ايشيلوني باش نحاول تعرف الستركتور كذا عرفتك الماتريس ايشيلوني نتاعي باش نحاول نلوج على زيروات معناها نحب هذوما نرجعهم زيروات ليني 2 مع ليني 3 نستعمل بيفو عاد نستعمل ديما الليني بتاع البيفو نجم نعمل 2 ليني 2 بلس ليني 1 صحيح ولا؟ وي. ونجم نعمل 2 ليني 3 بلس ليني 1 بلس ليني 1 هاك ليني 1 قاعدت هذه 2 هذوما الزوج شو لي زيروات هيك ولا؟ البيفو موان 2 مسيو البيفو موان 2 هي صحيتك هذه معطي من هذه تعطي استنى سامحني ليني 2 نضربها في 2 وتجمعها مع ليني 1 هذه باش تعطينا 4 بلس موان 3 تعطي 1 صحيح ولا؟ سامحني هذه رجعها الفا عاد لكن الموان 2 رجعها الفا خاطر باش نعاود نخدم طريقه من جديده هذه الفا اي وهذه الفا فهمنا دونك هذه 4 وهذه ايش تولي؟ تولي موان 2 بلس 4 قداش؟ 2 وهذه فوا 2 بلس 1 تعطي 3 وي. كتبتوا معايا في الكالكول هذه فوا 2 دونك بلس 2 موان 2 تعطي 0 وهذه فوا 2 موان 3 تعطي موان 1 ومن بعد موان 6 موان 9 بلس 4 موان 9 بلس 4 قداش؟ موان 5 موان 5 ليه فوا 2 عاد موان 6 بلس 4 مش جبت موان 6 بلس 4 جبتها اي وهذه قداش؟ 2 الفا اي موان 1 وي. موان 1 بي سي بون هكا بعطيش فلان هيك توا مع البيفو نتاعي وما عادش في الموان 2 باش يولي في اللنا بلاصه بيفو هيك ماك حفظتها الحكايه عاد هذا البيفو ونانيولي هذه نجمع ليني 2 بلس ليني 3 صحيح ولا؟ وي. دونك اش نعمل انا؟ ليني 1 خل تقعد وليني 2 هي بيدا نتاع البيفو خل تقعد ونعمل اش نعمل؟ ليني 3 بلس ليني قداش؟ بلس ليني 2 0 وهذه 5 الفا موان 1 بلس 1 مش أنا بلس 1 2 الفا بلس 1 مش 2 الفا موان 1 2 الفا بلس 3 بلس 1 نجمع 3 ب 2 الفا موان 1 هذه بلس 1 هذه بلس 1 باهي صحيح بلس 1 باهي سي بون هاك صحيح اوكي نجمع لنا شنو تولي؟ تولي 2 الفا بلس 4
تمام. باهي اسمعني. pour avoir un système compatible لنا معناها إذا كان نحكي en termes de rang هذه نسميها grand 1 هذه نسميها grand 2 وهذه نسميها grand 3 باش هو الرون حسب البيفو دو غوس الرون هو c'est le nombre de lignes différent de اي مش زيرو ديفيرون نتاع الفيكتور نول معناها ديفيرون هيك من 0 0 0 0 تو يعني كي ناخذ رقم 3 لنا هي الحكايه كلها مربوطه برقم 3 باهي باش نشوفوا الحكايه كيفاش رقم 3 هي شنو باش تعطيني اون فيت هي باش تعطيني الزم هذه تكون ايجال زد 0 معناها شنو نقولوا سي وقتاش سي 2 مو الفا بلس 4 ايجال 0 اش معناها؟ لي رون دو A égale à 2. اي ماش معناها 2 الفا ايجال 4 معناها 2 الفا ايجال موان 4 معناها الفا ايجال موان 2 معناها الفا ايجال موان 2 في الكونديسيون هذه شنو الرون تاع الاتيلت قداش في الكا هذه ايجال 2 صح هيك سينون معناها سينون معناها سي الفا معناها ديفيرون دو موان 2 سي الفا elle est différente de quoi قلنا moins 2 différente de moins 2 في الكا هذه شنو الرون دو تلت 3 صح هيك تلقي نفس الريزلتا ولا وي تلقي نفس الريزلتا أنا خير بالجوس ولا بالديترمينون جوس فوالا جوس سي لي بلو براتيك و بلو رابيد يقالها قداش قلنا يقالها 3 خاطر انت تو سورا اوبليجي باش تجرب لي كومبينيزون الكل كي تخدم انت بالماتريس بالميثود نتاع الديترمينون لان ديريكتومون هو يعطيك الكونديسيون سهله واضحه اوكي هكا طلعنا الرون تاع الA والرون تاع الA تيلت شنو هي الكيستيون calculer en fonction de alpha le rang de A ou rang de A tilt. On déduire le nombre de solutions du système. Mais, اسمعني لنا فما كونديسيون بون هو ما نعرفش اسكو هو قراها لكم ولا اما نتصوروا لازم يكون قراها احنا فانا كيستيون لنا مي اخر كيستيون 3 ولا 4 احنا في كيستيون 4 اسمعني نقولوا باش نحط الكونديسيون هذه نقولوا اس اي كومباتيبل هذا يحطوه سو فيرم دو تيوريم S est compatible si tellement tâche معناها compatible معناها compatible il admet des solutions réalisables Oui. خاطر إذا كان ماهوش compatible S est égal à l'ensemble vide معناها إذا كان S est compatible si seulement si يلزم الرون تاع ال A وقتاش قلنا لنا سي سيرمون سي يلزم الرون تاع ال A تيلت est égal à الرون تاع ال A pour avoir un système قراها لكم هذيا لا مش يكون السيستم تاعي كومباتيبل يلزم الزوز عندهم نفس الرون سي سيرمون سي شقلنا احنا هذايا حطوها ان تيوريم معناها
قمروها حفظوه تصرفوا. شو تقول القاعده لنا؟ نقول اللي كومباتيبل وقتاش؟ لازم وقتاش قداش لقينا الروند تاع الأ احنا؟ اللي كان باش نرجع ليكزومبل. دو لقينا الروند تاع الأ إيكالا إيكالا 2 إيكالا 2 باهي الروند تاع الأ اش قلنا إيكالا 2 وقداش الروند تاع الأ تيلت؟ كيف دو لا ما لقيناش 2 لقينا إيكالا 2 سي الفا الفا ديفيرون موان دو لا لقيناها إيكالا 2 وقت اللي الألفا إيكالا موان 2 اما لقيناها 3 اللي كان الألفا ديفيرون دو موان 2 وقتاش الروندو ا ايكال الروندو ا تيلد مالاي وقتاش قد بعضهم الكونديسيون الروندو ا ايكال 2 est égal le rond de a tilde لازم وقت الالفا en fonction de f c'est alpha est égal à moins 2 وقت اللي alpha égal à moins 2 donc شنو نجم نقولوا qu'est-ce qu'il me demande لنا comme question تعال نرجع qu'est-ce qu'il me demande on doit dire le nombre de solutions de S on doit dire في الكا هذه في الكا هذه اللي نحكي عليها وقت اللي الزوز عندهم نفس الرون وقت يتسمى ان سيستيم كومباتيبل في الكا هذايا بتاع سينون وقتها في الكا هذه نجم نقول الاس مادام كومباتيبل ادمي دي solutions باش تكون ادمي une infinité de solutions لنا في الكا هذه une خاطر compatible اما ماهوش سيستم دو كرامر de solution وقتاش الكا الاخر هنا وقت اللي الروندو ا elle est différente وقتها سي الفا bien sûr تكون différente de moins 2 والاس n'admet pas de solution solution وقتها est égal l'ensemble vide فهمنا توا احنا هذه تفهمنا فيها دونك احنا on doit résoudre quelle condition il faut résoudre le cas وقت اللي si alpha égale à moins 2 فهمنا ولا ما فهمناش si alpha égale à moins 2 وهات نخدم الخدمه باش نعاود الخدمه هذه بالكرامر ما خدمت اني بالميثود دو كرامر هذه الخدمه هذه الكل باش نعاود الالفا بالموان 2 باش نعوض الالفا بالموان 2 باش نعاود نعمل ريزوليسيون بالكرامر شنو باش تطلع لي ما هو لنا باش تطلع لي قال موان 2 ولا 2 فوا موان 2 باش تطلع موان 4 بلس 1 باش تطلع موان 3 وموان 3 بلس 3 باش تطلع زيرو بالميثود دونك لنا اي دو فيت لنا كومون جو بو فير اذا كان باش ناخذ رقم واحد هذه وحدها رقم 3 شنو باش تعطينا رقم 3 باش تعطينا 0 إيجال 0 صحيت باش تعطينا 0 ايجال 0 اي دو فيت ان سيستيم كومباتيبل دونك شنو باش تولي لنا 0 فوالا لنا باش تعطينا 0 égale à 0 ومعناها شو معناها 0 égale à 0 معناها سيستيم compatible الاس الاس نتاعي الاس est un système compatible وكي نمشي للايكواسيون اللي بعدها اللي هي رقم 2 شنو باش تعطينا؟ تعطينا إيكغيك رقم 2 رقم 2 إيجال 3 باش تعطينا إيكغيك بلس شنو؟ إيكغيك بلس 2 زد إيجالا 3 إيجالا 3 هاي إيكغيك بلس وباش تعطينا موان 2 زد معناها نجم نحط كو إيكغيك إيجالا كوا إيكغيك إيجالا 3 موان 2 زد 3 موان 2 زد باهي مش مشكل ومن بعد والاخرى شنو باش تعطينا؟ موان 2 زيكس هذه في رقم واحد
Mais, donc là, on a le numéro 1. Qu'est-ce que ça va me donner? Numéro, je comprends, 1. Ça va sortir moins 2x, hein? Moins 2x, moins 3, y, plus 4z. plus 4z égale à? Égale à 1. وكي نعوض الاي بالاكسبريسيون نتاعها en fonction de z شنو باش تعطينا؟ باش تعطينا en fait quoi؟ باش تعطينا moins 2x هذه باش نعوضها en fait يلا. باش نعوضها جوست باش نعوض لنا. Ça va me donner quoi لنا؟ Voilà. Moins 2x و y باش نعوضها بال 3. 3 fois 3. Qu'est-ce que ça va donner 9 هيك ولا؟ Moins 3. شنو قلنا moins 3 fois 3 باش تعطي moins 9. و moins 3 fois moins 2z باش تعطينا plus 2 plus 6z. plus 6z plus 4z. Donc هذه شنو باش تطلع؟ تيجال 1 مو هيك ولا؟ ونعمل نجمع لي زاد وحدها. باش تعطيني moins 2x est égal à z. باهي ونزيد كي نجيب ال9 منها شنو باش تولي؟ تولي 9 plus 1 est égal à 10 تولي. باش تولي عندي 10 وعندي égal à 1 وعندي لنا 10 زاد كي نجيبها منها باش تولي moins 10 زاد. معناها في الاخر باش تطلع لي استنى لحظه بركه باش تطلع لي moins 2x égale à 10 moins 10 زاد. واضحه؟ حولت ال9 منها جبتها على اليمين ولات بلس 9 وبلس 1 ولات 10 وهذه 6 زاد بلس 4 زاد ولات 10 كي حولتها على اليمين ولات moins 10 زاد ونقسم الكل sur moins 2 شنو باش تعطيني en fait؟ الكل نقسمها sur moins 2 باش تعطيني x égale à quoi؟ هذه sur moins 2 باش تولي بلس 5 تولي بلس 5 هذه عاد moins 10 وتولي moins 5 وتنحى هذه فوالا دونك في الاخر هذايا باش يعطينا دونك السوليسيون تاعي شنو؟ الاسم تاعي شنو باش تكون؟ السوليسيون تاعي في الار 3 est égal en fait باش نبقى لنا باش نحل juste un petit crochet لنا et ça va me donner quoi 5z 5z moins 5 والاخرى الي en fonction de z 3 moins 2z و z وفي الاخر باش تعطينا z 2r 3 voilà هذه هي السوليسيون نتاعنا voilà donc donc on arrive à résoudre le système selon les conditions اللي عندنا الكل. واضحه الريزوليوشن ولا؟ وي باهي ترى كنت قصته وخرجوا ورجعوا.